كاين ناس شغل عملت لهم كيما تلاقى مع زعما menuisier برا، تقول يا خو عندكم سربيته. جيب لنا، بس تقول menuisier جيب لنا، اخدم لنا طابله او تلاقى به برا، راك شايف من ذاك demande des chansons بالك ماشي كاع ريبرتوار تاعنا. بالك سربيتها. بالك سربيتها، بالك ظلمه. راح سربيتها l'émission. راح سربيتها. والله العظيم خلاص ندمت كي posé la question. Oui، سربيتها. اسلام، اروح سربت الحالة، اروح.